اختي ولا بد ندير خاطر لكل شيء. الناس الريجيم اللي ما باغينش اختي الدقيق الابيض، ما باغينش اختي الكيكات ديال الدقيق الابيض force، ها هي اختك سعاد جابت لك اختي البديل والحل. هاد الكيكه اللي كتشوفي قدام الكاميرا راني درتها غير بالنخاله وبالسميده البيضاء. انت اللي باغا اختي شي حاجة صحية، ها انا جبتها ليك اختي، تتجي واعرة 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 واعرة. ما عليك غير تنضمي للقناة اختي باش يوصلوك الافكار واقتراحات اللي هما غينفعوك. هاد الكيكه هادي اختي تفطري بها، تعطيها الناس اللي تيديروا ريجيم، الناس اللي ما باغينش اختي الكيكه اللي فيها الدقيق الابيض. هاد الكيكه اختي بغيتها دير الاكبر عدد ديال المشاهدة باش كلشي يستافد، كتجي واعرة وكتجي خطيرة. درتها غير بالنخاله البنات، هادي ما فيهاش ولا معلقه ديال الدقيق الابيض، فيها النخاله وفيها السميده البيضاء. انت كتشوفي غنقطع لك ودرت فوق منها الزرارع. المقادير اختي غادي نقولهم لك دابا. ديري اختي واحد المتابعة للقناة وديرنا حركة explore.